أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ينتن تمام مؤمنين خدمتنا درين في توقع 4 بجے کا خیر رپورٹ پدے جو ہے الحمد لله خدای باران بغتان شرط بس خدای رحمت اشتیانا غتان مایوس یود بین مانگر نا امید مت بین كورير سحمدات رجاز جو لقد بنادرين سكتوغا داس بجينا فلغا خدای شجدا كيونت الحمد لله زبردست انداز كيونت دخسن تقبوا كات تقريبا شينجي كيونس الحمد لله شينجي كم سكم يوسك يا ديو كي انداز شينجي دان لبا منك شكرا الحمد لله يري شهادة الخالق يري رحمة بو دير آيات درست آيات زركاني مثال بسون يا دران كيوم ده شكر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ديو إني أنغتي يلا سورو برتكتي تنبو يا نونو أكبر لي خاتم زوس نونو كيك تقريبا سام زوس بو چالنجي يوسو ها ديس كاتوك نفلغ متجي 10 بجے كنا ها ما شاء الله رحمت باران بونغتان خدا سجده بس متن مايوس سوس بن مگر ناومد مت بن شكر الحمد لله كل رحمت بونغتان سجده بس زبردست انداز کا كايونك يا ده شكر دحسن صاحب كم سے کم 6 انچ كايونسك ما شاء الله شكر الحمد لله رب العالمين.